السلام عليكم مشاهديني ومتابعيني على قناتي محمد الفياض. رجعت لكم بوصفة جديدة ومثل ما وعدتكم طريقة جديدة للمعمول جدا طيبة وعن جد بالضاهي جاهز. مثل ما شايفين انتو يمكن القالب تغير شوي عن الصورة اللي نزلت لكم اياها على الفيس. الصورة اللي نزلت لكم اياها على الفيس اكيد شغلي وانا ما بنزل الصورة ما لإلي. بس كانت طلبية لصبية وجايبة مع القالب، هي يعني القالب لإلها وعملت لها فيه، بس وقتها ما صورت غير صورة فقط، ندمت اني ما صورتها فيديو. مشان هيك يعني هذا القالب ما لإلي واخدته الصبية، وبصراحة اول مرة يعني بتعامل معه، فخجلت اني الا خلي لي اياه اشتغل فيه، وان شاء الله رح وصي على قالب مثله لانه عن جد عجبني جدا جدا. هو بيجي قالب خشب. وبلا طول سيرة، عن جد هاي الوصفة جدا طيبة. خلينا نروح على طريقة التحضير. عندي هون كيلو من الطحين مثل ما لكم شايفين. أنا حاطته بكيس وكنت حاطته بالفريزة. ما بيأثر بنوب إذا حطيتيه بالفريزة يعني هذا بيعطيكي برودة للطحين وقت نشتغل فيه، وراح يساعدنا كتير بالعجينة. عندي كيلو طحين ما يعادل 5 أكواب. سعة الكوب 200 جرام. وهلأ هون كمان رح احتاج 2 معالق كبار من حليب البودرة. كمان ضروري انه نحط حليب البودرة، بيعطينا لون للعجينة وبيعطينا كمان هشاشة للمعمول. يعني هاي الوصفة انا عملتها للصبية وجدا عجبتها، قالت لي يعني عن جد كأنه جاهز، مشان هيك حبيت اعملكم اياها فيديو. وهون عندي نص كاس من الزيت مثل ما لكم شايفين، كمان بارد الزيت، كنت حاطته بالبراد، يعني ما يعادل 100 جرام من الزيت. وعندي 400 جرام من السمنة. أنا هون استخدمت السمن الحيواني، فيك تستخدمي السمن النباتي، بس أنا ما كنت حاططها بالفريزة لأنه راح تغلبني إذا حطيتها بالفريزة، يعني بس تكون بدرجة حرارة باردة، بدرجة المطبخ يعني، أو درجة تكون باردة، يعني ما تحطيها بشي يكون سخن. هلأ هون رح نعجن كل المكونات، يعني 400 جرام من السمنة و100 جرام من الزيت، هيك بصير عندي 500 جرام، نص كيلو. يعني الدهون نص كيلو. هلأ بنضل نعجن فيهم لتصير عندي عجينة كريمية مثل ما لكم شايفين. لازم نوصل لهذا القوام الكريمي. هلا انا عم اعجن فيها لاني كنت حاطه المواد بالبراد، عندي العجينه بارده. هلا رح احطها بالبراد مده ساعتين فقط، لانه عندي مثل ما قلت لكم المكونات بارده، مشان هيك بس رح احطها ساعتين بالبراد. اما اذا كانت عندك المكونات بدرجه حراره المطبخ بتحطيها من 3 ل 4 ساعات بالبراد. هلا عندي هون انا التمر، استخدمت هذا التمر مثل ما لكم شايفين. حاولي على طول تجيبي تمر نوعيته منيحة، كمان بيعطيكي دور يعني كبير للمعمول انه يطلع معك معمول طيب ويكون لونه كاشف فاتح. مثل ما لكم شايفين هذا التمر اللي عندي جدا طري ما شاء الله. هلا هون انا رح اضيف له معلقة كبيرة من السمن، كمان السمن حيواني او نباتي، او فيك تستخدمي الزيت النباتي كمان. وراح احط كمان مقدار 2 معالق كبار من القطر الثقيل. هلا رح نعجن طبعا. لا هون في عندي كمان دقة الكعك، انا بحب احطها للمعمول، بتعطي نكهة جدا جدا طيبة للمعمول. وفيك تحطي هيل، فيك تحطي قرفة، اي شيء بدك منكه بدك اياه، وفيك ما تحطي اي شيء، بس هي دقة الكعك عن جد بتعطي نكهة جدا مميزة وريحة طيبة للمعمول. هلا هون رح نعجنها لنوصل لهذا القوام الناعم والملمس الناعم مثل ما لكم شايفين. وهلأ هيك بعد ما بقيت عندي ساعتين بالبراد، طالعتها من البراد، يعني مثل ما كنتم شايفين كيف هلأ جمدت. رح احطها بواعة تانية مشان يسهل علي عجنة. وطبعا إذا عندك عجانة بتحطيها بالعجانة لسهولة العمل،
هيك رح تغلبك إذا كانت شوي هيك قاسية، يعني إيديك رح يوجعوكي. أما إذا عندك عجانة كتير سهل الشغل فيها، يعني بتحطيها بالعجانة وبتشتغلي فيها. هلأ هيك رح نوصل لهذا القوام بعد هاي المرحلة الثانية. بعد ما عجنتها رح نوصل لهذا القوام الناعم، كمان رح نوصل لقوام كريمي. ضروري كمان هاي الخطوة بالمرحلة الثانية إن نوصل لقوام كريمي مثل المرهم، مثل ما لكم شايفين هلأ. هلأ بالمرحلة الأولى نحن رح نعجن على كيفنا، بس هلأ بالمرحلة الثانية ممنوع العجن. هون في عندي نص كوب من السكر، ما يعادل 175 جرام من السكر، وعندي نص كوب من الماء البارد كمان 175 جرام كمان من الماء البارد، وفنجان قهوة من القطر التقيل. هلا رح حرك كل المكونات، وعندي كمان معلقة صغيرة من الفانيلا، هي اختياري كمان، ما فيك يعني فيك تستغني عنها. بنحرك كل هاي ليدوب عندي السكر تماما. هلا هون بفتح شوي فتحة صغيرة. وهلأ بهي المرحلة الثانية ممنوع العجن. هذا اللي شايفينه بالمي من الفانيلا الأسود. يعني عن جد اتبعي نفس الطريقة ونفس المكونات، أكيد رح تاخدي النتيجة جدا طيبة ورح تعجبك. هون رح مع طريقة اللم والردم من تحت لفوق، وأنا بفضل على طول بالمعمول أو الغريبة أو البرازة أو أي شيء استخدم الميزان، بيعطيكي نتيجة حلوة وبيعطيكي نتيجة مضمونة 100%. لا تخافوا وقت شفتوا المي كتير، رح تلم لحالها المي، ويعني رح تتشرب العجينة المي كلها. هلأ مثل ما لكم شايفين هيك رح اتركها مدة نص ساعة بس لتمسك حالها، بس ما رح احطها بالبراد، بتركها بدرجة حرارة المطبخ. يعني المرحلة الثانية ما رح نحطها بالبراد. وهلأ بعد ما مسكت حالها رح رش شوي صغيرة طحين على بلاطة المطبخ، بس مجرد اني بدي لمها. مثل ما قلت لكم ممنوع العجن. صارت عندي، شايفين كيف تشربت المي كلها؟ يعني ما تخافوا وقت تشوفوا المي كتيرة. رح حطها بوعة تانية ونبلش بالشغل. شوفوا العجينة ما شاء الله كيف. هلأ راح اخد شوية صغيرة هيك يعني لسهولة العمل، يعني فردها بهذا الشكل وقطع منها، او انتي حسب ما بدك بتشتغلي. عندي هاي القوالب انا، وفيك تستخدمي اي قالب بدك اياه، بس ان شاء الله رح اجيب قالب هذا اللي اشتغلته اللي نزلت لكم صورته واشتغل فيه ان شاء الله، ونزل لكم كمان الصورة. يعني نفس الطريقة، اكيد نفس الطريقة. هاي الطريقة جدا عجبتني وكتير حلوة، وعجبت الصبية اللي عملت لها اياها. شوفوا العجينة ما شاء الله كيف طرية وممنوع مثل ما قلت لكم العجن هون بهاي المرحلة. بس مجرد هيك بدنا نحطها بايدنا ونحط الحشوة. وهذا الفستق الحلبي كمان اختياري. عندي هون القالب كبير، عندي قوالب صغيرة بس حبيت أغير شكل القالب عن المرة الماضية. وقت تكون عندك العجينة ناجحة رح تريحك بالشغل. طبعا بنكفي كل الكمية على نفس الطريقة. هيك صاروا عندي جاهزين، بصفن بالصواني. وأنا استخدمت كمان قالب تاني صغير، حجمه صغير هذا القالب.
هلا هون رح نحكي على درجة حرارة الفرن. بالنسبة لدرجة حرارة الفرن، أنا بشغل الفرن وأنا عم اشتغل بالمعمول من فوق ومن تحت على درجة حرارة عالية، يعني أعلى درجة عندك. أنا عندي الفرن كهربائي، يعني إذا عندك الفرن الغاز لا بيختلف أكيد. بعد ما أدخل الصينية على الفرن بطفي من تحت على الرف الوسط، طبعا بحط الصينية وبشغل من فوق شوي صغيرة من فوق. بعد ما يحمر الوش برجع بشغل شوي صغيرة من تحت وبتكون جاهزة عندي من طالعة بالفرن. طبعا لازم وضروري انك توقفي جنب الفرن لأنها ما بتاخد وقت كتير بالفرن، مشان ما تحترق او تلدع عندك العجينة والمعمول يصير عندك محروق. شوفوا ما شاء الله كيف العجينة هشة بشكل مو طبيعي. اللي راح تجربها ان شاء الله راح تدعيلي عليها. شوفوا كيف الطراوة، ولسه الطعم يعني عن جد دوقت لناس وكتير عجبتهم، قال أطيب من المرة الماضية بكتير. بتمنى الفيديو يكون اليوم عجبكم، وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوني من اللايك والمشاركة بقناتي والضغط على الجرس ليوصلكم كل جديد وكل إشعار من وصفة بنزلها، وتركولي تعليق هيك حلو مثلكم. والله يعطيكم ألف عافية مع وصفة جديدة.